السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. أخطر 10 هاكرز في العالم لن تصدق ما فعلوه، مع اعتماد كل الأنظمة العالمية والشركات والحكومات على الحاسبات والتكنولوجيا في إدارة الأعمال، أظهر للعالم قدرة الهاكرز على اختراق أقوى أنظمة الشبكات أماناً. فقد أصبحت الحواسيب اليوم قادرة على فعل أي شيء وقادرة على التحكم بكل شيء، فإذا تم استخدامها بطريقة خاطئة من طرف بعض الأذكياء فإنها ستكون قادرة على إشعال الكثير من الصراعات والمعارك حول العالم. في بعض الأحيان قد يخترق الهاكرز بريدك الإلكتروني أو حسابك بأحد مواقع التواصل الاجتماعي، وفي بعض الأحيان يكون الاختراق تهديدا للأمن القومي لبلد ما. واليوم سنتعرف على أشهر الهاكرز في العالم. ألبرت جونزاليس، أمريكي الجنسية، هو واحد من الهاكرز الأقوياء أيضا والذين زع صيتهم في هذا القرن. قام باختراق العديد من الحواسيب والأجهزة، لكن أكبر جرائمه الإلكترونية كانت سرقة عدد كبير جدا من بطاقات الائتمان والصراف الآلي من سنة 2005 إلى سنة 2008، الواصل عددهم 170 مليون بطاقة ائتمانية، عن طريق اختراق كمبيوتر الضحية ووضع كود عليه لمعرفة البيانات، وبعدها يسحب كميات من المال من بطاقات الضحايا. وصل المبلغ المحصل عليه إلى $1,100,000، وقام بعمل موقع يسمى بشادو كرو وكان به 4000 عضو، وكان يقوم أعضاء الموقع ببيع أو شراء أرقام الحسابات البنكية المسروقة وجوازات السفر المضروبة ورخص القيادة وبطاقات الائتمان، وتم القبض عليه عام 2008 بتهمة سرقة بيانات البطاقات الائتمانية، وسيظل مسجونا إلى 2025. جيري ماكينون، اسكتلندي الجنسية، قام هذا الهاكرز في سنة 2002 باختراق قرابة 100 سيرفر تابع لأنظمة الجيش الأمريكي ووكالة الفضاء الأمريكية ناسا، وقام بحذف وتعديل مجموعة من البيانات ذات أهمية قصوى. ومن ضمن هذه الأنظمة المخترقة كان نظام التحكم في الصواريخ والتحكم الكامل فيها، وقام بنشر رسالة على موقع الجيش الأمريكي الإلكتروني قائلا: نظام الحماية لديكم هو نظام فاشل وسأستمر في اختراقكم. قام بكل هذا باستخدام حاسوب صديقته فقط، وهذه كانت أكبر عملية اختراق في التاريخ للحكومة الأمريكية عن طريق شخص واحد. دعونا نقول أن جيري قد قام بإخضاع الولايات المتحدة الأمريكية كاملة إلكترونيا. تم معاقبته بالعديد من التهم وتم إطلاق سراحه سنة 2012، وقال فيما بعد أنها كانت عملية في منتهى السهولة. وفي دفاعه عن نفسه قال إنه كان يريد الوصول إلى وثائق سرية تثبت تستر ناسا على أدلة تؤكد وجود فضائيين، وقال أنه قد وجد هذه الأدلة بالفعل. أسترا، يوناني الجنسية، أسترا هو الاسم المستعار لهاكر يوناني اشتهر باختراقه لأنظمة شركات الطيران الفرنسية، وتمكن من سرقة بيانات سرية تتعلق بأسلحة فرنسية لمدة 5 سنوات، وقام ببيع هذه المعلومات لأكثر من دولة، مما تسبب في خسارة لهذه الشركة وصلت إلى 360 مليون دولار، وانتهى به المطاف بأن تم القبض عليه في النهاية. مايكل كالاس، كندي الجنسية، عندما كان طالبا في المرحلة الثانوية قام باختراق مجموعة من أشهر المواقع الشهيرة في العالم عام 2000. شن هذا الشاب أكبر هجوم واسع على مجموعة ضخمة من الشركات والمواقع، من بينها موقع ياهو، وكان في وقتها هو أول المواقع البحثية على الإنترنت في العالم وأكثرها شهرة، ومايكروسوفت وأمازون ومواقع الألعاب مثل فيفا وإي باي، وحتى المواقع الإخبارية مثل CNN. فقد قام بإسقاط نصف المواقع العالمية في هجوم لا مثيل له، وتم اعتباره واحدا من أكبر هجومات الهاكرز في التاريخ. أمر الرئيس الأمريكي
الأمريكي في وقتها بيل كلينتون بتكليف فريق من خبراء الأمن الإلكتروني بتتبع الفاعل والوصول إليه، وفي النهاية تم الوصول له بعد تفاخره على ما فعله على أحد غرف المحادثات على الإنترنت. وكانت الخسائر لهذه المواقع تقدر بحوالي 7 ملايين دولار في وقتها، ولولا القبض عليه لتسبب في خسائر وأضرار اقتصادية قد تصل إلى مليار دولار. كل ذلك فعله وهو طالب في الثانوية، فما بالكم إن وصل الكلية. أنونيمس هم مجموعة اختراق غير معروفة الموقع والهوية، وتضم عددا غير معروف من القراصنة، ويستخدمون هذا القناع الشهير شعار لهم، وقد اعتادوا على إطلاق حملات عالمية تتمثل بالهجوم على بعض الحكومات والمؤسسات طلبا لحرية الرأي والعدالة الاجتماعية. وقد بدأت المجموعة عام 2003 على موقع فورشان، واشتهرت بعبارة نحن مجهولون، نحن لا نغفر، لا ننسى، توقعنا. مايكل بيفن وريتشارد برايس، إليك ما فعلا هذين الهاكرز الخطرين جدا، فقد قاموا باختراق أجهزة الاستخبارات العسكرية الأمريكية في عام 1994، وظلت عملية الاختراق لمدة أسابيع، وتحكموا بالكامل في كل جهاز عسكري أمريكي تقريبا. الأمر أشبه بتحكمك بقوة عسكرية كبيرة تحت سلطتك. نقرة زر واحدة وبإمكانك إطلاق صواريخ إلى أي دولة تريد. فماذا لو اخترق أيضا النظام العسكري لكوريا الشمالية إلى جانب النظام العسكري الأمريكي؟ فهذا ما حدث بالفعل، فقد أوشك على إقامة واندلاع حرب عندما اخترق منشأة بحثية في كوريا الشمالية وحصلوا على بيانات هامة للغاية. وكان الاختراق عن طريق استخدام حاسبات بأمريكا، الأمر الذي أدى إلى استفزاز كوريا الشمالية. تم القبض عليهما لاحقا بعد معاناة كبيرة من اختراقهم. أدريان لامو، اشتهر أدريان باختراقه لشركات ومحطات معروفة ومشهورة، وكان يقوم بتغيير أي بيانات يريدها على نظامهم مثل ياهو ومايكروسوفت وجوجل وبنك أمريكا وصحيفة نيويورك تايمز وغيرهما الكثير. كان يقوم باستخدام الشبكات العمومية في عمليات الاختراق مثل شبكات المدارس والمقاهي والمكتبات لإخفاء هويته عن السلطات، ما جعل تعقبه صعبا جدا. تم تسميته بالهاكرز المتشرد بسبب ذلك. تم القبض عليه سنة 2003. لم يتم زجه في السجن، لكن تم تغريمه غرامة 65,000 دولار. جينسون جيمس أنشيت، ذو جنسية أمريكية. أصبح جينسون الذي ولد عام 1985 أول شخص يتهم بالتحكم في أعداد كبيرة من أجهزة الكمبيوتر أو الروبوتات المختطفة. كان يعمل في مقهى إنترنت، وقام بالسيطرة على الكثير من أجهزة الكمبيوتر عن طريق RX بوت، وهو دودة كمبيوتر شائعة يمكنها نشر شبكته من أجهزة الكمبيوتر المصابة، فيمكنه الاستيلاء على مجموعة شبكات من الحاسبات يتم اختراقها والتحكم فيها من غير علم أصحابها. وبعد الاستيلاء على هذه الأجهزة يتم استخدامها في الهجوم على أجهزة أخرى. ومع العدد الكبير المستخدم من هذه الأجهزة يكون الوقوف أمامها مستحيلا. وفي عام 2004 قام هذا الشخص بالاستيلاء على 500,000 كمبيوتر، منها أجهزة تابعة للجيش الأمريكي، وعرض خدماته لأي شخص يريد تدمير أي موقع إلكتروني مقابل المال. تم القبض عليه عام 2005 بعد نصب كمين له عن طريق ضابط من ال FBI على أنه يريد خدمة من خدماته. وبعد القبض عليه تخلى عن حصيلة المال الذي تحصل عليه من القرصنة البالغ 58,000 دولار، وتخلى عن السيارة التي لديه أيضا، وعوقب ب5 سنوات في السجن. فلاديمير ليفين، روسي الجنسية.
درس التكنولوجيا في جامعة بيتسبورغ، ويعد من أخطر الهاكرز في العالم. قام في حياته باختراق واحد فقط، لكنه وبواسطته دخل تاريخ عالم الاختراق من باب واسع، حيث أنه استولى على 11 مليون دولار من سيتي بنك عام 1994، وهو بنك روسي ويعتبر من أكبر البنوك عالميا. وقد تم القبض عليه من السلطات الروسية بتعاون أمريكي وروسي، فكان يضلل الأجهزة الأمنية بتحويل المبالغ المسروقة إلى أمريكا وروسيا وإسرائيل عبر حسابه الشخصي، وتم الحكم عليه 3 سنوات، لكنه الآن بعيد تماما عن مجال الاختراق أو الحوسبة عامة، وأصبح رجل أعمال في ليتوانيا. كيفن ميتنيك، أمريكي الجنسية، ولد في 6 سبتمبر عام 1963. هو أشهر قرصان إلكتروني ظهر حتى الآن، وأكثر الهاكرز خطورة منذ ظهور الحاسبات الآلية، فقد امتلك قدرة هائلة في التعامل مع الإلكترونيات وعالم الحواسيب. فهو أول قرصان كمبيوتر توضع صوره من ضمن المطلوبين لدى قائمة FBI، حيث قام كيفن باختراق أنظمة الكمبيوتر لأكبر شركات التكنولوجيا والاتصالات في العالم، بما في ذلك فوجيتسو وموتوريلا ونوكيا وصن مايكرو سيستمز وIBM، ومكنه ذلك من سرقة معلومات قيمتها ملايين الدولارات. فقد وصفته وزارة العدل الأمريكية بأنه مجرم الكمبيوتر الأكثر طلبا في تاريخ الولايات المتحدة الأمريكية. تم اعتقاله لأول مرة من قبل مكتب التحقيقات الفيدرالي الأمريكي في 15 فبراير عام 1995، وقام حينها بالاعتراف بعديد من التهم المنسوبة إليه ضمن اتفاقية مساومة مع الحكومة، وقضى وفق الاتفاقية عقوبة السجن 5 سنوات ليطلق سراحه المشروط عام 2000. يرى المحققون أن كيفن خطر لدرجة أنه قادر باتصال هاتفي واحد على وضع البلاد في حالة استنفار قصوى، بفضل قدرته على اقتحام أخطر المواقع عبر شبكات الكمبيوتر والهاتف. يدير كيفن مكتب استشارات أمنية للكمبيوتر الآن، ويساعد الشركات والمواقع في حماية الخوادم من الاختراق. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.